هل ممكن الخطوط المتوازية تتقاطع في نقطة؟ مبدئيا يعني ايه الخطوط المتوازية؟ الخطوط المتوازية هي الخطوط، مثلا لو انا رسمت خط مستقيم كده وجيت رسمت خط هنا بيسقط مثلا بزاوية سيتا على الخط المستقيم دوت، فانا لو جيت بعده ورسمت خط مستقيم تاني برضو بيسقط بنفس الزاوية على الخط المستقيم دوت، يعني الزاوية دي بتساوي الزاوية دي، يعني الخطين دول بيسقطوا بنفس الزاوية على الخط المستقيم دوت. يبقى اقدر اقول ان الخطين دول خطين متوازيين. الخطوط المتوازية هي الخطوط التي بتسقط بنفس الزاوية على خط مستقيم. فانا دلوقتي بقول ان الخطوط المتوازية لا يمكن تتقاطع، ولكن انا ايه اللي عرفني وانا عرفت منين؟ ما ممكن لو فضلت امدهم لحد مسافة معينة ممكن يتقاطعوا. فانا خلينا مثلا نفترض ان انا همشي مع الافتراض دوت واقول ان هم ممكن يتقاطعوا فعلا، يعني ممكن بعد ما امدهم لمسافة معينة ممكن الخطين المتوازيين دول يتقاطعوا. فانا دلوقتي هرسم الخطين دول، ولكن في الاحداثيات الديكارتية او التمثيل البياني. فانا دلوقتي عندي اهو التمثيل البياني، وانا رسمت ادي خط بيسقط بزاويه سيتا على الخط المستقيم دوت، وعندي خط تاني برضو بيسقط بنفس الزاويه سيتا على الخط المستقيم دوت. تمام. انا دلوقتي عارف ان في التمثيل البياني او الاحداثيات الديكارتيه ميل الخط المستقيم بيساوي ذو الزاويه. يعني عندي الزاويه ديت، فانا عندي الميل بتاع الخط دوت هيساوي ذو الزاويه ديت، وعندي برضو نفس الكلام ميل بتاع الخط المستقيم دوت هيساوي ذو الزاويه ديت. ليه؟ لان انا عندي ذو الزاويه بيساوي المقابل على المجاور، فانا عندي المقابل بتاع الزاويه ديت اللي هي ايه؟ اللي هي دلتا واي، لان عندي طول الخط المستقيم دوت هيبقى واي 2 ناقص واي 1، لان عندي واي 2 ناقص واي 1 اديني طول الخط دوت على المجاور اللي هو دوت، اللي هو هيبقى طول الخط المستقيم دوت اللي هو هيبقى ايه؟ هيبقى اكس 2 ناقص اكس 1. فانا دلوقتي عارف ان ميل الخط المستقيم بتاعي او السلوب دوت بيساوي ايه؟ دوت بيساوي دلتا واي مقسوم على دلتا اكس. تمام. فانا دلوقتي بقول انا عندي ميل للخط المستقيم دوت هيبقى دلتا واي على دلتا اكس اللي هو ذو الزاويه، وطالما الخطين دول بيسقطوا بنفس الزاويه على الخط المستقيم دوت يبقى معنى كده ان ميل الخط المستقيم دوت بيساوي ميل الخط المستقيم دوت. فانا كده هعمل المعادله بتاعت الميل دوت، مثلا نفترض ان معادله او الفانكشن او الداله بتاعت الخط المستقيم دوت هي اف اكس، ونفترض الفانكشن او الداله بتاعت الخط المستقيم دوت هي جي اكس. فانا دلوقتي هقول انا طبعا عارف معادله ميل الخط المستقيم اللي بتبقى دلتا واي على دلتا اكس، فعندي الدلتا واي اللي بتبقى ايه؟ اقول اف اكس 1 ناقص اف اكس 2 على اكس 1 ناقص اكس 2، وميل الخط المستقيم التاني اللي هو معادلته جي اكس هتبقى ايه؟ هيبقى جي اكس 1 ناقص جي اكس 2 مقسوم على اكس 1 ناقص اكس 2. تمام. فانا دلوقتي هفترض بقى واقول ان انا واخد الاسلوب بالنسبه للخطين دول عند نفس القيمه من الاكس 1 والاكس 2، يعني قيمه اكس 1 ناقص اكس 2 بتساوي هنا قيمه اكس 1 ناقص اكس 2. يعني انا مثلا اهوت لو انا جيت رسمت هنا ادي عند الخط المستقيم الاول وادي عند الخط المستقيم الثاني، هما الاثنين متوازيين اهو. فهنفترض مثلا ان انا واخد قيمه الاسلوب عند النقطه دي كده. تمام. فهمد الخط المستقيم الثاني دوت كده برضو، اقول برضو ان انا واخد قيمه الاسلوب عند النقطه دي برضو كده. تمام. يعني واخدها عند نفس القيمه من الاكس 1 وعند نفس القيمه من الاكس 2، فانا كده عندي قيمه اكس 1 ناقص اكس 2 بتساوي هي نفس قيمه اكس 1 عند اكس 2. تمام. فالاتنين هيروحوا مع بعض، فانا هيتبقى لي هنا اف اكس 1 ناقص اف اكس 2 بيساوي جي اكس 1 ناقص جي اكس 2. تمام لحد كده. فانا دلوقتي بقى بعد كده همشي مع الافتراض الاولاني اللي انا قلته، ونفترض ان الخطين دول تقاطعوا عند نقطه معينه، عند نقطه مثلا اللي فيها اكس بتكون قيمتها بزد. تمام. فيعني ايه بقى الخطين دول تقاطعوا عند نقطه معينه؟ معنى ان هم تقاطعوا عند نقطه معينه يبقى معنى كده ان قيمه الداله عند الخط الاولاني بتساوي قيمه الداله عند الخط الثاني، يعني قيمه اف اكس هتساوي قيمه جي اكس. بتساوي عند انهي نقطه بقى؟ عند اكس بتساوي زد، يبقى معنى كده انا عندي اف زد هتساوي قيمه جي زد. ليه؟ لان انا بقول الخطين هيتقاطعوا، معنى ان الخطين هيتقاطعوا ان قيمه الداله عند الخط الاول بتكون بتساوي قيمه الداله عند الخط الثاني، عند الاكس اللي تكون قيمتها بكام؟ بتكون قيمتها بزد. فمعنى كده عندي ان اف زد هتساوي جي زد. فانا مثلا هعوض عن اف اكس 2 هنا وجي اكس 2 هنا باف زد، يبقى انا عندي اف اكس 1 ناقص اف زد هيساوي جي اكس 1 ناقص جي زد. تمام. ولو عايز ابتديها بقى من اول خالص من اول القانون هنا برضو، فانا هقول يبقى مقسوم على اكس 1 ناقص زد، وهنا برضو مقسوم على اكس 1 ناقص زد. انا زي ما قلت هاخد الاكس 1 هنا هي نفس الاكس 1 هنا، يعني انا باخد الاسلوب عند نفس النقط، عند نفس النقط من الاكس. فانا عندي كده اكس 1 ناقص زد هي اكس 1 ناقص زد، لان فالاتنين هيروحوا مع بعض عادي. فانا بعد كده هيتبقى لي اف اكس 1 ناقص اف زد بيساوي جي اكس 1
ناقص جي زد. فانا عندي زي ما قلت الاف زد بيساوي الجي زد، فالاتنين هيطيروا مع بعض. يعني عندي الاف زد بيساوي الجي زد، فقيمتهم متساويه، فالاتنين هيروحوا مع بعض. يعني ممكن اختصر الاتنين مع بعض، هيتبقى لي ايه؟ اف اكس واحد بيساوي جي اكس واحد. فانا معنى بقى ان انا وصلت للنتيجه دي في الاخر، يبقى معنى كده ان انا عندي ممكن بقى اعوض عن الاكس واحد دي باي قيمه تانية للاكس. يعني مثلا نقول قيمه الفانكشن عند اكس 2 كده هتساوي قيمه الفانكشن ديت عند الاكس 2 برضو. يعني اف اكس 2 بيساوي جي اكس 2، او اف اكس 3 بيساوي جي اكس 3، او اف اكس 4 بيساوي جي اكس 4. فمعنى كده ان هم برضو بيتقاطعوا في النقط ديت، لان طالما قيمه الداله هنا بتساوي قيمه الداله هنا، يبقى معنى برضو كده ان الخطين دول بيتقاطعوا في النقط دي كلها. فانا كده ممكن بقى اقول ان ممكن اعوض عن الاكس دي باي قيمه، وعند الجي اكس هنا برضو كده باي قيمه، وقيمه هيطلع متساويين. يعني هتطلع قيمه الفانكشن هنا هي نفس قيمه الفانكشن هنا. فمعنى كده ان لو الخطوط المتوازيه كانوا بيتقاطعوا في نقطه واحده، فهينتج من كده ايه؟ ان هم هيتقاطعوا في كل النقط. يعني معنى كده ان الخطين دول هينطبقوا على بعض. يعني معنى كده ان الخطين دول مش هيبقوا خطين، لا ده كده هيبقى خط واحد. فمعنى كده الخطوط المتوازيه لا يمكن ان تتقاطع. ليه؟ لان هو لو افترضنا ان هم تقاطعوا في نقطه واحده، فيبقى دوت كده عنه هينتج ان هم هيتقاطعوا في كل النقط. بمعنى كده ان هم بدل ما يكونوا خطين هيكونوا خط مستقيم واحد.